يبقى في شتاء الأمراض تكثر والمناعة تنقص على خاطر ناقصين برشا في المناعة متاعنا. حلوة بسيطة نعملها لصغارنا، شوية ماء، زعتر يقوي المناعة، كليل يساعد على التنفس، زنجبيل ضد الالتهاب، وخاصة الكركم مضاد الأكسدة، والليمون مطهر وغني بالفيتامين سي، حبات فلفل أكحل باش يمتص الكركم بالقدام، ونخلوهم يغلوا غليان، نصفوهم بعد إذا صفاو نحط لهم نفس الكمية بالعسل، والعسل يعوض السكر ويهدي الحلق. وإذا في الأخر كي تطيب نصبوها في شوية ماء، إذا يبست تأكد أن الحلوى متاعك تقريب حضرت الحلوى بطريقة طبيعية. ومن بعد نحطها في المولاج بالاشكال اللي تحبوها انتم، ولا طريقه بسيطه لهنا فقط على ورقه بالشكل الدائري. هذاي حلوى طبيعيه بدون ملونات، بدون سكريات، بدون مواد حافظه، وخاصه تقوي المناعه لاطفالنا وتحفظهم من الامراض والكبار على فكره، وصحه للناس كل ربي يشفينا.